أعلنت رئيسة الجمعية البرلمانية الأوروبية ريبيكا هارمز أن الاتحاد الأوروبي يدعم تنفيذ الإصلاحات في أوكرانيا وسيواصل تقديم المساعدة لمكافحة الفساد فيها. تصريح المسؤولة الأوروبية جاء خلال جلسة للبرلمان الأوروبي ناقشت الإصلاحات الأوكرانية في مجال مكافحة الفساد بحضور مسؤولين وخبراء ونوابا من أوكرانيا والاتحاد الأوروبي. المؤسسات التي تعمل بشكل جيد هي تلك التي تعمل في المقام الأول لصالح مواطني أوكرانيا، وهذا يعتبر واحدا من الأولويات الرئيسية في عملية الإصلاحات الأوكرانية. وفي هذا السياق أود أن أقول إن مكافحة الفساد على جميع مستوياته هي واحدة من أعظم التحديات التي نواجهها معا. أعتقد أن هذا نهج متوازن للغاية. إن مكافحة الفساد في أوكرانيا هي في الواقع الإصلاح الأكثر أهمية، وبدون ذلك أعتقد أن الإصلاحات الأخرى محكوم عليها بالفشل. أنا أمثل هنا المكتب الوطني لمكافحة الفساد. هذه وكالة لمحاربة الفساد في أعلى مستويات السلطة. إن غياب مكافحة فساد وسط المسؤولين أدى إلى ثورة الكرامة في أوكرانيا.